شو جاي تعمل عندي؟ جاي صالحك. ما بدي صالحك، بس مع الوقت والتفكير، وإذا بتحبه وأنا واثقة من هالشي. ليه واثقة من هالشي؟ عروس وعريس من الأحد للخميس بعد الأخبار على LBCI وال LDC.